الأرضية. الأرضية. الأرضية مكتوبة بخط نستعليق. الأرضية مكتوبة بخط نستعليق. هذا خط نستعليق. في اللغة الأرضية نحن نطلق الأرضية كما أردو. في اللغة الأرضية نحن نطلق الأرضية كما أردو. أردو هذا في الخط النستعليق. أردو. الآن أسماء الحروف الأرضية. ألف. اسم هذه الحرف هو ألف. ب. اسم هذه الحرف هو ب. اسم هذه الحرف هو ب. اسم هذه الحرف هو ب. ت. اسم هذه الحرف هو ت. اسم هذه الحرف هو ت. س. اسم هذه الحرف هو س. جيم. ج. ح. خ. دال. اسم هذه الحرف هو دال. زال. ر. اسم هذه الحرف هو ر. ز. ج. اسم هذه الحرف هو ج. سين.
شین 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 صاد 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 ضاد ضاد اسم هذه الحرف هو ضاد ضاد توي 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 زوي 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 عين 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 غين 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 في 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 قاف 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 كاف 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 قاف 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 اسم هذه الحرف هو قاف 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 لام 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 ميم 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 نون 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 واو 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 ہے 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 دو چشمی ہے دو چشمی ہے اسم هذه الحرف هو دو چشمی ہے دو چشمی ہے دو چشمی ہے حمزہ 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 چھوٹی یہ چھوٹی یہ چھوٹی یہ اسم هذه الحرف هو چھوٹی یہ چھوٹی یہ بڑی یہ بڑی یہ بڑی یہ اسم هذه الحرف هو بڑی یہ بڑی یہ بڑی یہ